سر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم بخير وعلى خير. نحمدوا ربي ونشكروا على نعمته اللي راه عاطيها لنا خواتاتي. بسم الله. ونقول لكم نطلب منكم دعموني في قناتي وتشتركوا معايا، واللي عجبه الفيديو يدير لي لايك. بسم الله خواتاتي، انا بعد ان نهضر على روحي راهي حكمتني الكحه. تفكرت قلت ان عندي هاد لا غوسيت بنديرها مليحه وطبيعيه، متكونه بزيت زيتون طبيعي ومتكونه بحلوه الترك. هادي ديريها ليك لوليداتك لزوجك لصحاب العائله، مفيده وشابه. نقولوا بسم الله، نبدا على بركه الله. بسم الله خواتاتي. نديرو حلوه الترك كيما هكا. راني بان ندير كونتيتي كبيره باسكو راهي حاكمتني الكحه. كان يقولها الكحه، كان يقولها السعال، السعله، كان كل واحد وكيقولها. وهذه حلوه الترك كان يقولها الشاميه. حنا هنا في وهران نقولها حلوه الترك، كاين بزاف اللي يقولها الشاميه. بون هاهي لا كيما هكا. بسم الله. انا جايبه زيت زيتون شباب، شريته شباب. بسم الله يا ربي. هكا خمسيرو، ديريها لوليداتك. خمسيرو عندك 3 جور 3 ايام تبعي. حكمتني انا الكحه، اتفكرتها وانا عارفه بلي كاع تعرفوها، مي سبحان الله بالك ملي تشوفوها تتفكروها تقولوا ايه ندير هاد الوصفه. راهي شابه، مخدومه حلوه الترك، مخدومه بالجلجلان والجلجلان مليح، ومخدومه بالبودره تاع الحليب، والبودره تاع الحليب مليحه. شتي من كاين بزاف نديرو الحليب حامي بالثوم، الحليب حامي بالسكنجبير. هذه راهي بزيت السمسم وبالجلجلان بالسمسم بروحه. هيا لا شوفوا خواتاتي، ها كي العقده. بسم الله يا ربي. هكا انا ولا غير جاتني الكحه تفكرتها، موافه نديرها لوليداتي في المشتى، نديرها لهم، نعطيها لهم في الليل، نعطيها لهم الصباح. شغل حلوه وهي مفيده ليهم. بزيت زيتون، زيد شويه زيت زيتون خواتاتي. زيت زيتون ديجا مليح، ديجا مفيد زيت زيتون مكاش كيفاه. تاكلي 3 مغارف 2 مغارف 3 مغارف في الليل يحمي لك صدرك. الصبح ان شاء الله باذن الله 3 ايام عندك، 3 ايام 3 جوغ في الليل الصباح، في الليل الصباح تصبحي باريه ان شاء الله بربي. بسم الله ندوقها. بسم الله